الهادي عنده في يقول ابوه تخيل احنا وادينا وادي الغريف ايه وادي الغريف انا اجمع به وداري نحو الخرمة احنا وادينا وادي الربيع اي حتى الامون الغريف الحك لونك وين يا الظريف بقول لك وادي الغريف اخوك لا يا شباب ما تحولنا في فوضى طيب يلا بروح نلعب انا وياه بس يلا روحوا العبوا برا العبوا برا لا لا ما نلعب باخذ بوريك فيه تعال قعد هنا قعد حتى قعد هناك بقول لك ابو تخيل لهم العيال اه ما تصغر يقول الشاعر زامل الحميدي زامل السبيعي تعرفون ونعم ونعم قد جاني يا طويل العمر والسلامه في الغريف يقول والوادي من الجال للجال امطار وخيل وبركه يقول العز يا واد الغريف اللي على الطالات طال كبو لعل العين انت بغضك يبطين طاول هالرمد وادي طحاطيح العرب وادي مطايخ الرجال الوادي اللي قبل تحت الجزيره الله كبو كبو الله يقول على بعد استغفر الله وعقبال ان شاء الله ما تجوني في الديره هنا انت مشى انا قد جيت ابو جابر قد جاني والله انا اشهد اني فرحت يوم شفته بتجيني ان شاء الله يا ابو تخيل انت وخلف انت مشى كلنا بيجي الساعه مرحبا الف كل منا بجروني وبجوركم وعند يا طويل العمر السلامه الغريف يا طويل العمر السلامه ممتاز بالنخيل عندنا النخيل يا طويل العمر السلامه هو عاد الصفري ذاك الكبار موجود الكبار الكبار اللي وحده منها ايه ما مثل في رغوه النار وعندنا يا طويل العمر السلامه زراعه الشمام عندنا ما مثل الله يذكر موسى الفيفي بالخير طريت علي موسى الفيفي ايش يقول زراعه التسويق الديره ابو ناصر قد جاء الغريف هاي مرحبا يا ابو ناصر عندك ما يا ابو ناصر من عوال متحاذفين الله يصلح الله يدعو لهم بالصلاح يا جماعه الخير ترى الدعوه للواحد اللي فيه طفقه تراها الله يهديه ادعو لهم بالصلاح يا ابو تخيل الله يصلح الله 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 انت علومكم ابو تخيل قول لنا انك الايام هذه عندك فعاليه وعندك عندي فعاليه الحب هوبا السلام عليكم سلام ورحمه